السلام عليكم. عواشر المباركين. عندنا نديرو الحلوة تاع البيضة gâteau sec، يعني حاجة simple mais c'est présentable. عندنا بسم الله، عندنا margarine ramollie، يعني لك 250 غرام ramollie، يعني على la température تاع الكوزينة. عندنا اللوز، c'est pas obligatoire. هنا عندي 100 غرام تاع اللوز مرحي، عندي 100 غرام تاع sucre glace، عندي حلوة الترك، عندي مايزينا، عندي حليب concentré. هاوليك عندنا نديرو زوج مغارف، عندنا قرصة ملح، عندنا زوج حبات بيض complet وزوج صفوره. Bien sûr عندنا الاخر بارفان تاع praline، parce que راح نديرو فيها شوكولا، راح نديرو فيها Nestlé، نفوريوها بال Nestlé، ça veut dire يجي bien معاها le goût تاع le praliné. Bien sûr عندنا فرينه تاعنا. بسم الله، نبداو هايلك بالزبده ديالنا، نخدموها bien هكذا هكذا. كي تكون على حسب la température تاع الكوزينة تجيكم سهلة الخدمة. هكذا هنا دوك نبداو ندخلو لها les ingrédients تاعنا. عندنا القرصه ملح تاعنا toujours، هايلك toujours ما لازمش ننساوها في الحلوة تاعنا هكذا. عندنا sucre glace، بسم الله نخدموه bien bien comme une pommade. عندنا اللوز هكذا، ندخلو له bien اللوز. راكم تشوفوا يعني انا بديت ندخل بالحاجة بالحاجة، يعني حوايجات ال sec باش نروحو liquide هكذا. نزيدو حلو الترك 100 غرام، يعني قلنا يعني كل واحد والمقدور ديالو هكذا. نديرو لاخر Nestlé تاعنا هاوليك، bien sûr زوج مغارف ديالنا اللي وجدناهم هاوليك. هاكو شفتو درنا 100 غرام تاع السكر glace مع 100 غرام تاع حلوة الترك مع زوج مغارف تاع Nestlé. السكر نقصنا ال sucre glace وعوضناه بحلوه الترك وال Nestlé، parce que من بعد هنا عندنا نديرو فيه الكراميل ونديكوريوه bien sûr بال chocolat هكذا. هاوليك le praliné تاعنا هكذا. علاش خيرت le praliné؟ شوفوا كي ديروا حلوة الترك la couleur تاع la pâte تتبدل، alors كي ديروا لها le praliné يجي كاع بنين. مايزينا toujours كاينه قلنا 100 غرام هايلك. كيف ندخلو البيض تاعنا باش نكملو بالفرينه. هايلك خلطنا كامل. دوك نزيدو البيض تاعنا اللي وجدناه، bien sûr زوج حبات complets وزوج صفوره هكذا، ندخلوهم bien comme il faut. Bien sûr قولوا لي la levure ما كانش la levure في هادي parce que ما نسحقوهاش تتنفخ، نسحقوها simple باش نعمرو le fond تاع الحبة البيضاء تاعنا بال Nestlé. ال Nestlé، تحبوا تجيبوا Nestlé bien sûr préparé، هذاك اللي واجد، تحبوا ديروا Nestlé بال Caprice في الدار، طيبوا ال Caprice شغل كراميل ومع la crème fraîche et tout وطعمروا بها. يعني كل واحد و les moyens تاعو واش هو حايب يدير. هكذا دوك نبدا ندخلو الفرينه، بسم الله. هكذا ما تنساوش بلي فيها مايزينا، ça veut dire مايزينا تنشف بالخف الحلوه. وكي نديرو فرينه نديرو برك بالعقل باش ما تجيناش la pâte يابسه. حتى نكملو كامل la pâte تاعنا ونعاودو نوليو نوريكم كيفاش ديروها. هايلك la pâte تاعنا كملنا لميناها كامل هكذا. شوفوا la consistance تاعها، هايلك هاي كيفاش تكون، ما تكون ناشفة بزاف وما تكون طرية بزاف. وعندكم toujours هديه تعاونكم في الخدمة bien، toujours تقعد la terrine تاعكم propre، تخدموا بها كيما تحبوا. هذه c'est l'ami du pâtissier، يعني وين يكون مليح تكون معاه يخدم كيما يحب. دوك نوريكم كيفاش نخدموا البيض تاعنا. Bien sûr عندنا هاد les moules هادوما تاع السيليكون نخدموا بيهم، بسم الله. ما نديرو فرينه ما والو parce que ما يشدش عليهم ما يشدش la pâte، ما تشدش على السيليكون. هذا ديرو des boules هذا ندخلو هكذا هكذا علاه parce que le trou نسحقوه من بعدا باش نديرو فيه الكراميل ونخدمو به هكذا حتى نكملو كامل la quantité تاعنا. شوفوا هكذا، شوفوا هايلك كيفاش درناها. شوفوا هكذا كي نروحو نطيبوها ما نطيبوهاش هكذا، نطيبوها هكذا، نحطوها في ال plat ونطيبوها هكذايا ومن بعد نوريكم كيفاش تخرج لنا. دوك نديروها في ال four، bien sûr ال four préchauffé، وكل four كيفاش، كاين اللي تشعل من التحت ومن الفوق، كاين اللي تشعل قبل من التحت ومن بعد من الفوق. Ça veut dire كل وحده وال four تاعها. Ça veut dire على بالي la majorité des gens كيما قلت تاع البنات هم تعرف تعلموا وعرفوا كيفاش يبروغراميو ال four تاعهم كيفاش يريغليوه. دوك نديروهم يطيبوا ونعاود نتلاقاو من بعد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عاودنا ولينا المهم طاب الكاطو تاعنا، هاوليك شوفوا هاوليك هكذايا، هاوليك شوفوا. دوك نبداو نفارسيوه. La farce كل واحد كيفاش يديرها، يعني على حسب les moyens تاعو يديرها. حنايا واش راح نديرو نوريكم. هذه نقدروا نقولوا له Kinder Surprise، نقدروا نقولوا له البيضة، يعني كيما حبيتو تسميوه، يعني ما عندوش تسميه وحده. هاي لك بسم الله. نقدروا كيما نديرو هكذا هكذا facilement direct هكا هكذايا، كيما نقدروا نديرو شوفوا هكذا، شوفوا هكذا، وشوية حلوة الترك هكذايا تجي fourrée، نزيدو نعاودو نغلقوها هكذا هكذايا هكذا. كيما نقدروا نديرو بالكراميل، هايلك نديرو caramel carrément هكذايا كيما درنا بالشوكولا. كيما نقدروا نديرو كانا كراميل مع حلوة الترك، هايلك. والكراميل تقدروا ديروا، قلت لكم تقدروا اللي تحب préparer تاع ال Caprice تقدر تبريباري الكراميل في الدار، ولا الكراميل هذاك préparé واجد تشريه وتخدم به، يعني كل واحد و les moyens تاعو، كل واحد le goût تاعو شي يحب. هكذا هكذا شوفوا هكذايا. لو كان صغير le moule نقدروا نلصقوا زوج نديروهم هكذا، puisque le moule كبير ça veut dire تجينا حبه كبيرة، ça veut dire اللي يروح ياكل لازم يكب يحل فمو مليح باش ياكل. Alors حنايا دوك من هدايا دوك نوريكم كيفاش نكملوا ال décoration تاعها. هاي دوك نكملوا شوفوا هكذا. Bien sûr دوبنا الشوكولا نديروها باش نديرو لها le fond تاعها هكذا هكذا حتى نكملو كامل la quantité تاعنا، ونزيدو نكملو نديكوريوها من الفوق. هيا راح نديرها كامل. هاي لك الشوكولا تاعنا، شوفوا بدات كوكي. دوكا نديرو لها منا، هاي لك هكذا، شوفوا نديرو لها هنا ال glaçage تاعها هكذا حتى نكملو كامل la quantité تاعنا ونوريكم كيفاش ديكوريو. هاي لك دوك نديرو لها، هاي نكملو la décoration تاعنا. شوفوا كل واحد و les moyens تاعو كيفاش يديكوري و l'imagination تاعو. هاي لك شوفوا هاد les perles هادوما ديكوريو بيهم، بسم الله. هنايا هكذا شوفوا، تحبوا ب les perles، تحبوا ب la feuille d'or، على حسب les moyens تاعكم toujours. هاي لك la feuille d'or هكذا كيما نقدروا نديروها، كيما نقدروا نستغنيو عنها. هاي لك حلوتنا كملناها. bien sûr كل واحد ولا la décoration واش هو حايب. شوفوا هاي لك بالابيض، وهنايا درناها ب chocolat noir.